دابا خاصنا ندخلوا، خاصنا بحال الماتش درنا الاخراني من الاول، 5 دقائق الاولى خاصنا نعفطوا على تنزانيا اخويا نبيل. خاصك تدخل. هو الماتش راه ماشي ساهل، ولكن حنا كمغرب خاصنا ندخلوا نعفطوا عليهم من الاول. خصو يجينا تحتمش ساهل. علينا دابا نبقاو نشوفوا الخصم صعيب، لا. دابا حنا كمغاربه، ولكن ال niveau اللي شفناه فيه الماتش الاخر، في ربع ساعة الاولى خاصنا نفاريو معاهم. راه لا قارنتي تنزانيا والمغرب راه حشومه. خاص المغرب تربح، ما تبقاش علينا الاعتذار دابا. وهذه النظره ديالي، ان شاء الله اعلم. واخ برزوق، بصح ماتش ساهل، خصنا ما خصناش نفكروا فيه زعما ماتش، خصنا ندخلوا رابحين. لا لا، ماتش ما ساهلش bien sûr، لأن اكيد على ان الفوارق، on est supérieur sur le plan individuel ولا حتى techniquement، mais هادشي هو اللي غيخلي تنزانيا ما تجيش باش تلعب معاك الكره. Ils n'ont rien à perdre، ما مضطرينش باش يلعبوا haut، يعني غيلعبوا في واحد 25 30 متر كاع max، يلعبوا على les transitions، يلعبوا على الاغلاط ديالك، يلعبوا على les CPA، les coups de pied arrêtés. في ماتش كامل تقدر تجيهم فرصة ولا جوج اللي خطيرين ويقدروا يجروا ويمشوا معاك الماتش les tirs au but. هادو هما les objectifs ديالهم. هذا objectif ديالهم، لان هنايا تنقول انا بان تنزانيا ما جاياش باش تلعب الكره ضد المغرب ولا جاية تلعب الكره في المغرب، هي جاية هنا باش تحيا. باش تحاول ما تموتش، تحاول ما تحية على دارنا. تحيا، ان شاء الله تموت. ولهذا كاينين شي حوايج ما خصناش حنا نديروهم باش ذاك le plan اللي هما كيتوقعوه ما يطراش. و pour moi انايا نقدر نمشي مع سعيد في الطرح ديال اللي قال لك ان خصنا نماركي وخصنا، لان pour moi انايا le premier but هو اللي غادي نفس الماتش. هو اللي غادي يخلي هذا الماتش ما n'existe plus، فهمتيني؟ سهله. اه فهمتيني، لان la Tanzanie غتخرج تلعب، غيوليو les espaces، غيبانوا الفوارق. يعني بيت واحد في البديه للمغرب غيسالي الماتش. ديك اخويا نبيل، على حساب باش لعبنا ماتش الاخر، الطريقة باش لعبنا ماتش الاخر، و bravo ال public تا هو اللي كان مع l'équipe، يعني في 15 minutes الاولى خلقنا فرص، وصلنا ال poteau، ماركينا، سهلنا علينا الماتش. و surtout باش بدينا، الطريقة باش بدينا، خص لا دخلنا عاوتاني مرخيين ولاعبين و le rythme ضعيف، ما تقدر تنزانيا كما قال حمد تلقى معها مشكل. ولكن الا دخلتي في هذيك 10 minutes الاولى، 15 minutes الاولى، بنفس ال niveau، بنفس ال public تاعو، بنفس الطريقة باش كان تشجع وكان اللعابه بهذاك la volonté وبديك الارادة ديالهم، غادي تسهل عليك الماتش. هذه هي اهم حاجة عندنا في 15 minutes الاولى.